Okay guys، so ان شاء الله اسوي لكم جولة برجي. so هذا احنا بانيه، انا بنيته، ان شاء الله ما وقع. يعني هو اكو عبرات هواي، اقدر اعبر يعني هواي اشياء، بس ما راح اعبر على مود يعني تعرفون. صراحة يعني ال map يجنن، بس اعود احط لكم اسمه بالتعليقات، اكيد يعني لكم اسمه for sure. ردت هنا اكو باركور، هنا عبرة، اسوي هاي الباركور. ان شاء الله قربنا. زين ما متت. ما بعيدة بس okay، قربنا حين ان شاء الله عنها. Okay، بس هاي النهاية هاي. طيب okay، هاي الصندوق، يلا. Okay، قربنا. هاي وي، الصراحة يعني ما كلش حلو، أنصحكم تجربوه.